السلام عليكم. الدراري بخير. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتكلم لكم على واحد لو سيستيم دانجيكسيون اللي كيتسمى ام او موترونيك او لا موترونيك ام او. شفنا في الفيديو السابق شفنا لو سيستيم دانجيكسيون اللي هو موترونيك. عرفنا يعني لي كارactéristiques ديالو مع لي ديفيرون كابتور et les différents actuateurs. Pour aujourd'hui, on va voir le système d'injection ME motronique. On va voir la définition du système, la différence entre le motronique et le ME motronique. Et on va étudier les nouveaux composants qu'on a ajoutés sur le ME motronique. On va commencer notre cours. Le système d'injection motronique ME. Pour ce système d'injection ME motronique, il est basé sur le motronique. Mais la différence entre le ME et le motronique, la différence c'est on a avec en plus un accélérateur électronique avec papillon motorisé et commande électronique de la puissance du moteur. Donc c'est ça la différence entre le ME motronique et le motronique. بالنسبة للسيستم d'injection motronique ME il est basé يعني sur le motronique. Mais شنو هي la différence entre le ME et le motronique؟ هو انه زدنا واحد لاكسيليراتور اللي ولا الكترونيك. دونك ملي ولا هذاك لاكسيليراتور الكترونيك ولات البابيون اللي كانت كتكوموندا باغ كابل. دونك دون لي زوتر انجيكسيون كوم ال ولا ال اش جيترونيك البابيون du gaz il est commandé par un câble. Mais pour le M-tronique ME, le papillon il est commandé par le calculateur. Donc on a ajouté un moteur sur le papillon. C'est le moteur qui va ouvrir ou fermer le papillon de gaz selon la position de la pédale d'accélérateur qui est devenue électronique. Et cette papillon il est commandé par le calculateur. كما قلت ان هاد الاكسيليراتور بيدال داكسيليراتور يعني ولات الكترونيك غتولي يعني حيدنا الكابل اللي كان كيكوموندي البابيون. يعني غتولي بابيون غيولي دايرين فيها واحد الموتور. هاد الموتور il est commandé par يعني c'est un moteur électrique à courant continu كتكوموندي الكالكولاتور. دونك هذا هو le système d'injection ME. il est basé يعني كما قلت راه بازي على الامترونيك يعني le même composant اللي شفنا في هذاك الموترونيك. دابا تسمات ام او حيت ولات البيدالا داكسيليراتور ولات الكترونيك وزدنا واحد الانيتي دو كوموند اللي كتكون كتكوموندي في البابيون دي غاز. On va voir les différents composants dans le système d'injection ME motronique. غادي نشوفوا كاع لي كومبوزون اللي عندنا ME motronique. Pour les composants c'est il est basé يعني les composants sont basés sur les composants de motronique. Mais on a ajouté deux composants qui sont la pédale d'accélérateur qui est devenue électronique et un moteur ou là un papillon motorisé. Il n'y a pas liaison entre le pédale et le papillon. Avant le système d'injection pour le système d'injection motronique, le papillon des gaz est commandé par le pédale d'accélérateur par un câble. Mais pour le ME motronique, il est commandé par le calculateur, par les informations données par le capteur potentiomètre du pédale d'accélérateur. Les composants du système d'injection ME
راه تقريبا كاع لي كومبوزون اللي كانوا في الامترونيك هما اللي بقاو، غير شنو زدنا هنا، زدنا واحد الموديول ديال البيدال ديال لاكسيليراتور ولا بوتونسيومتر يعني ولات الكترونيك، وجبنا البابيون دي غاز ولات يعني بابيون موتوريزي، ولا فيها واحد الموتور الكتريك اللي كتحكم فيه الكالكيلاتور من لي زانفورماسيون اللي كتعطانا من هاد البيدال داكسيليراتور. في الموترونيك كانت البيداله ليزون، كانت ليزون ما بين البيدال والبابيون بار كابل، دونك دابا ما بقاتش ليزون، دونك ديريكتومون البابيون دي غاز مكومونديا باغ لو كالكولاتور بهذاك لو سينيال اللي كنا شفنا كاري اللي كنا شفنا في الموترونيك الار سي او او لا بي دبليو ام. دونك هذا باش كتكوموندي به الكالكولاتور، كتكوموندي به هاد لونيتي ديال ou le module ديال papillon des gaz. On va faire petite présentation pour le système d'injection ME Getronic. On va commencer par le circuit d'air où on a un débitmètre qui est massique. Papillon des gaz, on va l'appeler aussi un papillon motorisé. Il est commandé par le calculateur. On a un potentiomètre qui détecte la position de la pédale, la position de papillon de gaz. On a un capteur de température d'air, on a un capteur de pression de collecteur d'air et enfin le collecteur. بالنسبه هنا نشوفوا كاع لي كومبوزون اللي عندنا في السيستم دانجيكسيون. عندنا غادي نبداو بالسيركوي ديال لير اللي فيه واحد لو ديبيمتر، ها هو ديبيمتر ماسيك. كاين هنا البابيون دي غاز اللي ولات يعني موتوريزي، يعني ولات الكتريك، فيها واحد الموتور كورون كونتيني. كيكون واحد البيداله كيكون لاصق فيها واحد بوتونسيومتر باش كيديتيكتي يعني البوزيسيون ديال البابيون، البوزيسيون ديالها واش حاله ولا مسدوده. عندنا كابتور طومبيراتور ديال لير اللي كيعبر لنا الحراره ديال لير، الحراره ديال الهواء. وعندنا كابتور ديال البريسيون اللي كيعبر لنا الضغط اللي كيكون عندنا في الكوليكتور ديال لادميسيون. هذا بالنسبه للسيركوي ديال لير. Deuxièmement, on va voir le circuit de carburant. On a le réservoir, la pompe à carburant qui est émergée dans le réservoir, un filtre à carburant, un régulateur de pression avec la rampe et les injecteurs. Injecte avant la soupape d'admission. Donc c'est une injection multipoint indirecte. بالنسبه للسيركوي ديال الكاربيرون عندنا لو ريزيرفوار اللي كيتجمع فيه ليسونس، ريزيرف ديال ليسونس. عندنا بومب ا كاربيرون، بومب داليمونطاسيون اللي كتكون في الداخل ديال الريزيرفوار، كتكون منها بومب وكتكون منها لاجوج اللي كديتيكتي يعني لو نيفو ديال ليسونس اللي بقى عندك في الريزيرفوار. عندنا الفلتر كاربيرون بوي لا رامب اي الانجيكتور هنا كي انجيكتي قبل من السوباب دادميسيون. دونك سي اون انجيكسيون اللي هي ملتي بوين انديريكت. Troisièmement, on va voir le circuit électrique. Donc le circuit électrique, il est commandé par le calculateur. Le calculateur a besoin d'informations qui est fournie par les capteurs en vert. Et le calculateur va traiter ces informations pour commander les actuateurs en rouge. Pour les différents capteurs, on cite débitmètre, potentiomètre de papillon, capteur de pression d'alimentation, de collecteur d'admission, capteur de température d'air, détecteur ou capteur de cliquetis, capteur de régime ou capteur de position du vilebrequin, capteur de température d'eau, capteur de phase ou d'arbre à cam, et les deux sondes en amont et en aval. Et à la fin, on a ici le module de pédale d'accélérateur. Il donne l'information de la position de la pédale pour commander le papillon motorisé. Pour les actuateurs, on a de différents actuateurs. On a l'injecteur, la bobine d'allumage et les différents composants
situés pour l'antipollution du système. On a la vanne d'air secondaire, on a l'activateur de pression, on a le GR, on a la vanne de purge canister, et à la fin on a la lampe témoin de défaut moteur ou le check moteur. Si on a un défaut dans le système, le témoin s'allume, et on a l'OBD ou l'interface de diagnostic. On va brancher le diagnostic pour diagnostiquer les défauts de ce système. بالنسبة للسيركوي إلكتريك راه غادي نتكلموا على لي كابتور اللي كيعطيونا لانفورماسيون كالكيلاتور. الكالكيلاتور اللي كتريتي هذوك لي زانفورماسيون باش تكوموندي لي زاكتياتور هنا بالحمر. نبداو بلي كابتور. عندنا لي كابتور، عندنا ديفيمتر، عندنا بوتونسيومتر ديال البابيون، عندنا كابتور ديال البريسيون، عندنا الكابتور ديال التمبيراتور ديال لير، عندنا كابتور ديال كليكتي qui détecte le cliquetis, les vibrations produites par le cliquetis. Capteur température d'eau, capteur de vilebrequin, position de vilebrequin ou le régime moteur. Les deux sondes lambda, en avant, ou là, en amont, en aval, avant le catalyseur et après le catalyseur. Et le capteur d'Arbraka. Pour les activateurs, ou là, les sorties, qui va le calculateur commander ces activateurs. On a ici le papillon motorisé, les injecteurs, la bobine. Pour les autres, يعني بالنسبة للآخرين هذوك عندهم علاقة مع لو سيستيم ديال الانتيبوليسيون اللي كيكون فيه فان دير سكوندير، وعندنا لاكتياتور دو بريسيون، عندنا هذاك لا سوباب ديال اولا الفان ديال بيرج كانيستر، لو جي ار. هادو كلهم عندهم علاقه مع لونتيبوليسيون. دونك هادو هما لي ديفيرون كومبوزون سوا في السيركوي ديال لير اولا لو سيركوي دو كاربيرون اولا لو سيركوي électrique. Tout l'ensemble ça donne un système d'injection qui s'appelle le ME motronique ou la motronique ME. On a remplacé le papillon qui était commandé par le pédale d'accélérateur par câble, on l'a remplacé par un papillon motorisé commandé par le calculateur selon l'information donnée par un module de pédale d'accélérateur électronique. On va aujourd'hui on va étudier les nouveaux composants qu'on a ajoutés sur le système, sur la pédale d'accélérateur et le papillon motorisé. بالنسبة اليوم غادي نتكلموا غير على لي كومبوزون اللي تزادوا على هاد الموترونيك. غادي نتكلموا على لا بيدال داكسيليراتور وغنتكلموا على البابيون موتوريزي accélérateur à commande électrique. Donc sur un accélérateur à commande électrique, le papillon des gaz il est actionné par un moteur électrique qui est commandé par le calculateur. Donc le câble entre la pédale et le papillon est supprimé. Donc l'appareil de commande du moteur, c'est elle qui peut agir sur le couple moteur en faisant varier la position du papillon, même quand le conducteur n'appuie pas sur l'accélérateur. Donc l'unité de commande il peut ouvrir ou fermer le papillon sans que le conducteur appuie sur la pédale. Par exemple, dans les régulateurs de vitesse, dans les véhicules modernes, on peut accélérer on peut fixer la vitesse du véhicule sur une vitesse, mais on peut par exemple accélérer ou décélérer sans appuyer sur la pédale d'accélérateur. C'est une option qui est ajoutée sur les véhicules. On peut limiter ou régler la vitesse
de la véhicule en roulant. بالنسبة لهاد l'accélérateur à commande électrique يعني تحيد هذاك لو كابل اللي كان كيكون ما بين البيدال والبابيون دي غاز. دونك هاد الكالكيلاتور كتاخد لانفورماسيون من عند البيداله يعني على حسب البوزيسيون ديالها، وهي اللي كتكوموندي هاد البابيون بواحد الموتور اللي تيكون موتور الكتريك كوموندي بهذاك لو سينيال كاري اللي سميناه لو رابور سيكليك دوفيرتور، كيكون سينيال كاري اولا باللونجلي بي دبليو ام. دونك هاد فهاد اللحظه هنايا فهاد لو سيستيم هاد الكالكيلاتور يعني راه تقدر تحكم لينا في البابيون دو غاز بلا ما يكون كاع اصلا الكونديكتور يعني مورك على البيداله. غتقول لي كيفاش؟ بحال هذاك لو سيستيم اللي تيكون في لي فييكول مودرن اللي كيكون فيها هذاك ليميتور دو فيتاس او الريغولاتور دو فيتاس، يعني نتايا كتخلي ان الفيتاس كتبقى يعني كتاكتيفي هذاك لو سيستيم ياك باش يعني كتاكتيفي بواحد لو بوطون، كتعزل نتايا لا فيتاس اللي بغيتي تبقى غادي بها الطوموبيل، وكتبقى يعني كتحيد رجليك على الاكسيلاتور، كيبقى دوك يعني لينيتي دو كوموند او الكالكيلاتور هو اللي كيبقى ماكسيليري اولا مابويي على فاتح هذاك يعني كيولي كيتحكم في الكسيراج ديال الموتور بلا ما نتايا بلا ما تحتاج كاع تورك على الاكسيلاتور، يعني تعمل البوطون يعني تقدر بغيتي تزيد الفيتاس بغيتي تنقصها يعني غير بهذاك لو بوطون، غير بهذاك لو سيستيم ديال ليميتور دو فيتاس او ريغولاتور دو فيتاس. يعني هنا ان الكالكيلاتور تقدر تحكم لينا في البابيون دي غاز من هذاك الموتور غير بلا ما تحتاج كاع نتايا تورك على البيدال داكسيليراتور. دونك هذا كيمكن لينا نزيدو دوطر سيستيم وكتولي حتى الكوبل موتور يعني كيتفاريا، يعني الكالكيلاتور هي اللي تقدر كاع تفاريي بلا ما تحتاج كاع نتايا تورك على الاكسيليراتور او البيدالا داكسيليراتور. دونك هنايا بالنسبه للكابل يعني سيبريما ما بقاتش العلاقه ما بين بيدالا والبابيون، ولا هذه ولات يعني ولات موتوريزي فيها واحد موتور الكتريك هو اللي كيتحكم في لوفيرتور ولا فيرميتور دي بابيون. كتقدر تكوموندي يعني الكالكيلاتور سولون لانفورماسيون اللي كتعطى من هاد لو كابتور. هاد البيدال داكسيلاتور تيكون فيه واحد البوتونسيومتر، هاد البوتونسيومتر تيكون فيه واحد لو كيرسور مع لا بوند ا شاربون كيكون فيهم دي ريزيستونس، يعني كل ما تغيرت لا بوزيسيون ديال البيدال كتغير مع هذاك الكيرسور، بالتالي كتغير يعني لا ريزيستونس حيت هي بوتونسيومتر، وبالتالي كتكون السورتي هنا ديال لو سينيال كتغير، بالتالي تقدر الكالكيلاتور من البوزيسيون ديال البيدال كتعرف هي شحال ديال لوفيرتور لا تحل به le papillon. La commande électrique de l'accélérateur est composée du module d'accélérateur avec le capteur de position d'accélérateur et d'un appareil de commande et de l'unité de commande du papillon. Il est composé d'un pédale d'accélérateur, module d'accélérateur, unité de commande ou la module de contrôle avec l'unité de commande du papillon dans trois composants. Premièrement, on va voir le module d'accélérateur. Pour le module d'accélérateur, grâce à ce capteur, le capteur de pédale d'accélérateur, grâce à lui, l'unité ou l'appareil de commande, il va savoir la position momentanée, c'est-à-dire pour chaque moment, pour chaque position position de pédale d'accélérateur selon les besoins du conducteur. C'est-à-dire que ce pédale d'accélérateur détermine la position de l'accélérateur et envoie un signal vers le calculateur ou l'appareil de commande. Donc هذا الموديل داكسيليراتور شنو هو الدور ديالو؟ هو انه كيحدد لينا البوزيسيون ديال البيداله وكيصيفطها يعني على شكل سينيال. لمن كيصيفطها الكالكيلاتور او لونيتي دو كوموند. دونك هذا هو الدور ديال هاد البيداله داكسيليراتور.
le capteur de pédale d'accélérateur. Pour la pédale de l'accélération, on va trouver un capteur qui détermine la position de la pédale. Ce capteur est constitué de deux potentiomètres, un principal et un secondaire. Le secondaire est fait de secours. Si le potentiomètre est défectueux, le calculateur peut utiliser le secondaire pour commander le papillon de gaz. Donc, comme j'ai dit, l'appareil de commande utilise ce capteur pour reconnaître la position de la pédale d'accélérateur afin de gérer le couple demandé par le conducteur. بالنسبه لهذا الكابتور ديال البيدال داكسيلاتور كيكون واحد البيداله اللي كيكون فيها واحد لو كابتور اللي كيعبر لنا بوزيسيون ديال البيداله. هذا لو كابتور اشنا هو راه كيتكون من واحد جوج ديال لي بوتونسيومتر، يعني البوتونسيومتر كتكون عندهم ريزيستانس فاريابل، كيكون فيه واحد الكيرسور مع واحد لابوند اشاربون اللي كيكونوا فيهم دي ريزيستانس. هاد جوج ديال لي بوتونسيومتر، واحد تيكون برينسيبال اللي كتستعملو لونيتي دو كوموند، وواحد اللي كيكون سكوندير. هذا مديور سكوندير غير على حساب باش الا خسر هذا كتستخدموا الكالكولاتور هذا كسكور. دونك كما قلنا شنو هو الدور ديال هاد البيدال داكسيلاتور، يعني كتستخدم هاد البوتونسيومتر كيعطي البوزيسيون ديال البيداله ديال الاكسيلاتور، كيعطيها الكالكولاتور باش هي كتجيري الكوبل اللي ديجا طلبوا الكونديكتور، حيت انت الكونديكتور هو اللي كيحدد لينا الكوبل ديال الموتور، وبالتالي راه هذاك الكوبل كيتصيفط لعند الكالكولاتور يعني بالبوزيسيون ديال البيداله اللي كتحولها للبيداله سو فورم دان سينيال اللي كيفهموا الكالكولاتور، وبالتالي الكالكولاتور راه كتحكم في هذاك البابيون دي غاز اللي هو يعني بابيون موتوريزي، وبالتالي كتحكم حتى في لاكسيليراسيون دي موتور. دونك بور لو سامبل ها هو il est constitué de deux potentiomètres, résistance variable. Il lui faut une alimentation fournie par le calculateur de la valeur 5 volts. On a déjà dit que, par exemple, le potentiomètre 1, c'est le potentiomètre principal. Le deuxième, c'est le secondaire qui est le secours. En cas du panne, si l'un des deux potentiomètres est défectueux, le calculateur utilise la piste restante, la piste restante en mode qui est en bon, qui n'est pas défectueux. Mais en cas si les deux potentiomètres en panne, le calculateur fonctionne selon le mode dégradé, donc elle va ouvrir le papillon du gaz. C'est un mode de dépannage. هاد الكابتور ديال البيدال داكسيلاتور هذا هو السامبول ديالو اولا لو شيما الكتريك ديالو، كيتكون كما قلنا من دو بوتونسيومتر، واحد تيكون برينسيبال واحد تيكون سكوندير. هاد البوتونسيومتر كيحتاج ضروري لاليمونطاسيون ديال 5 فولت اللي كتعطيها ليه الكالكولاتور، كتكون عنده الماس، وواحد تيكون ديال لو سينيال. فوالا هذا هو ديال السينيال. هذا بالنسبه للبوتونسيومتر الان كتجي 5 فولت من هنا ولا ماس، وهذا ديال السينيال. كيكون عندنا عاوتاني لو دوزيام بوتونسيومتر تيكون فيه واحد لاليمونطاسيون واحد لا ماس، الاخر تيكون ديال السينيال. بالنسبه قلنا انا لو دوزيام تيكون غير على حساب مديور غير سكور، باش اون كا فاش كيكون خسر شي واحد من هادو تيخدم الاخر. ولكن في حاله الى خسروا بجوج اشنو تيوقع، ان هنا كيكون الكالكولاتور تيخدم في مود ديغرادي. اشنا هو مود ديغرادي؟ كتولي الطوموبيل عندها مونك دو بويسونس، كتفشل، وهنا الكالكولاتور كيولي كيبقى حال لينا البابيون دي غاز، كتبقى ديما كتحس الموتور ماكسيليري. دونك بصفه عامه هذا هما تو سكي كونسيرني لو كابتور دو بيدال داكسيلاتور. كما قلنا ان البيدال كتكون من واحد البوتونسيومتر هو اللي كيعبر لينا هذاك البوزيسيون ديال البيدال. غادي نشوفوه اون ديتاي. Pour ce tableau, qui résume tout ce que j'ai viens de dire, qui درنا واحد الملخص كاع داكشي اللي كنت قلت. دونك
عندنا يعني البيدال داكسيلاتور هذا هو الشكل ديالها، كيكون فيها واحد الكابتور دو بوزيسيون ديال البيدال. تقريبا هذا هو الشيما ديالها، راه لي شيما كيتغيروا على حساب الكونستركتور. لا فونكسيون الي كومبوزي دو بوتونسيومتر كي كونفيرتي لاكسيون ديال الكونديكتور اون سينيال الكتريك، يعني كما قلت انه كيتكون من جوج ديال لي بوتونسيومتر ياك، هما اللي يعني كيحولوا لينا يعني كيحولوا لينا يعني لاكسيون ديال الكونديكتور، يعني هذاك لابوي على البيداله كيحول لينا اون سينيال الكتريك. هاد جوج ديال لي سينيال ديال لي بيست اللي هما هادو هما اللي كيمشيو لعند الكالكيلاتور وكتكومباريهم باش يعني كتكومباريهم اون بيرمانونس، يعني كتبقى تشوف لا كومباريزون الفرق بيناتهم. الا كان شي فرق بيناتهم يعني في لا باز دوني ديالها يعني في لي بروم ديالها فين كيتحطوا لي دوني، يعني كتولي كدير واحد ان اوتو دياغنوستيك باش كتعرف واش هاد البيدال كدير لو بون فونكسيونمون او لا. قلنا الا كان واحد البوتونسيومتر الا خسر واحد فيهم كتبقى تستعمل الاخر في المود ديغرادي، الا خسروا بجوج كتولي كتكسيري على البيدال على البابيون دي غاز، كتبقى محلوله باش ديما الموتور مكسيري في المود ديغرادي باش ديباني راسك نتايا الا خسراتك في الطريق. ندير واحد ليتيد غابيدمون على حساب لو بيدال داكسيلاتور. هذه هي لا بيدال ومعها تيكون فيها واحد لو كابتور دو بوزيسيون، كابتور دو بيدال داكسيلاتور او لا بوزيسيون دو بيدال داكسيلاراسيون. كيتكون الي كومبوزي دين بواتي اربر، فوالا لاربر اي لو بوتونسيومتر. مناش كيتكون هاد الكابتور هذا كتكون واحد البواتي اش كيكون وسطها، كتكون واحد لاربر هذه هي اللي كتكون شاده مع البيداله هنايا فيكسي افيك لو بيدال. كاين هاد لاربر هادي كتكون غادا ديريكتومون لعند البوتونسيومتر اللي كيكون فيه واحد الكيرسور مع واحد لابوند غادي نشوفوها، ويكون واحد الرسور هنايا باش كيرجع ديما البيداله ملي كتطلق انت البيداله كيرجعها للبوزيسيون انيسيال ديالها يعني غولاشي. هذا هو لو بوتونسيومتر، كيتكون من واحد الكيرسور اللي كيبقى يديبلاصا على حساب البوزيسيون ديال البيداله، وكيكونوا هادو هما لي بوند كربون. لي بوند كربون يعني كتكون فيهم لا ريزيستانس، يعني كيتكون يعني كتجي لاليمونطاسيون وهذا هو الخرجه ديال السينيال، وهنايا يعني 3 كونيكسيون لاليمونطاسيون لا ماس او ديال السورتي ديال السينيال، دونك 3 كونيكسيون. Vous pouvez maintenant voir le schéma électrique du capteur de position du pédale. Il est constitué de 3 connexions liées avec l'unité de contrôle. Lui donne l'alimentation de 5 volts, la masse et la sortie du signal. La sortie du signal vers la borne de 35 pour l'unité de commande. هنا كيبان لكم الشيما ديالو، الشيما الكتريك ديال يعني كما قلت لكم راه كتبدل الشيما من كونستركتور لاخر. هو راه كيتكون من واحد الريزيستانس، يعني ريزيستانس اللي كتكون فاريابل على حساب البوزيسيون ديال الكورسور. فيه 3 كونيكسيون لاليمونطاسيون دوني باغ يعني كتجي من عند الكالكيلاتور اللي كتكون فيها 5 فولت، لا ماس اي السورتي ديال السينيال عند اللي غادا لعند الكالكيلاتور هنا مثلا في لابورن 35. دونك هاد ce pédale يعني quand il varie la position de la pédale, cela veut dire que le curseur lui aussi يعني sa position il varie. Pédale actionnée ou appuyée par le conducteur, voilà, et le curseur varie sa position sur la bande de carbone. Maintenant, on va voir le fonctionnement le pédale d'accélérateur. On va brancher le multimètre pour mesurer la tension de l'alimentation pour le capteur. غادي نبرونشيو الملتيمتر باش نعبروا الاليمونطاسيون اللي جايه لعند هاد الكابتور. دونك غنديروا واحد هنا، يعني هنا ملي كتجي l'alimentation، وهنا sortie pour le signal et la masse. Donc le plus l'entrée ديال l'alimentation et le moins sur la masse. غنديروا هذا في يعني جهه l'alimentation وهذا في la masse ديالو.
وغادي نعبرو. اي دونك الكالكيلاتور هنا راه كتعطيه 5 فولت باش يخدم لينا هاد لو كابتور هذا. دونك سي ان كابتور كي بالنسبه لينا هنايا لاليمونطاسيون كتجي 5 فولت هي اللي كتجي من عند الكالكيلاتور باش كيخدم لينا هاد لو كابتور ديال البيدال. دابا غادي نشوفوا يعني لا فارياسيون ديال هذاك السينيال ديال السورتي حتى هو تيكون اون طونسيون. on va mesurer يعني la variation ديال الطونسيون في لا سورتي. يعني on va brancher le multimètre في لا سورتي avec يعني لو سينيال كيبقى ديما في لاماس. دونك عندنا هنا كنتحكموا في البيداله على حساب كيما بغينا. on commande ici le pédale selon l'ouverture ou la fermeture ou يعني البيدال relâché ou la appuyé à 100%. هنا اشنو كنلاحظوا qu'est-ce qu'on observe si la pédale est relâchée donc elle n'est pas appuyée par le conducteur, la tension de sortie c'est de 0,20 فولت. هنا ملي كتكون البيداليه غير يعني في الروبو ديالها ما موركش عليها يعني الكونديكتور، يعني هنا شحال كتكون السورتي عندنا هنايا كتكون 0.20 فولت. هذه هي البيداله يعني في الروبو ديالها. نديرو مثلا يورك عليها مثلا كونديكتور واحد باغ اكزومبل نص. شحال عطاتنا 1.52. الى le conducteur a appuyé sur la pédale يعني à 100% كتعطينا 3 فولت. donc selon la variation du tension في la sortie du signal, le calculateur va avoir la position de la pédale يعني selon la variation de la tension. Chaque valeur de tension indique dans l'unité de contrôle ou dans le calculateur une valeur de position de la pédale, et il va utiliser ces informations pour commander le papillon motorisé. Donc si on appuie sur la pédale, la tension de la sortie augmente. Si on va relâcher progressivement la pédale, la tension de sortie s'abaisse. بالنسبه للخدمه ديال هاد الكابتور او هاد البوتنسيومتر يعني فاش كتكون البيداله ما موركينش عليها كتعطينا 0.20 فولت. الى وركنا عليها افون، ورك عليها الكونديكتور افون كتولي كتعطينا 3 فولت. دونك يعني بالفارياسيون ديال هاد السورتي او البوزيسيون ملي كتغير البوزيسيون كتغير مع الطونسيون اللي كتخرج من عند الكالكيلاتور. دونك بالتالي لونيتي دو كوموند كتستعمل هاد الفارياسيون ديال الطونسيون. يعني ملي كتكون عندها في الميموار ديالها في لي بروم ملي كتكون عندها كتدخلها واحد لا فالور اللي هي باغ اكزومبل 3 فولت، يعني كتعني ليها في الميموار ديالها بان راه الكونديكتور ورك افون يعني ورك 100% على البيداله. دونك هي خصها تحل البابيون يعني كامله. دونك الا كان وصلت مثلا غير 1.66 يعني ان الكونديكتور يعني ورك على البيداله غير النص. دونك حتى هي كتقدر تحكم في هذاك البابيون غير تقريبا غير في النص ديال لوفيرتور ديال البابيون. مما يعني ان كل ما البيداله يعني ورك عليها الكونديكتور يعني افون كل ما كتزاد هذيك لا طونسيون اللي كتكون خارجه من عند الكابتور باش تمشي عند لينيتي دو كوموند. دونك هذاك الشيء علاش هنا عندنا لو سينيال اللي تيكون يعني بهذا الكورب هذا. هنا اللي كيكون في هذا لاكس هذا عندنا البوزيسيون ديال البيدال يعني لوفيرتور ديالها او لابوي ديالها الكورس ديالها. تيكون عندنا هنايا الطونسيون اون فولت. يعني كل ما ارتفع يعني كل ما الكورس ديال البيداله كيرتفع يعني لابوي كيكون اكثر كل ما كيتزاد الطونسيون. هذاك الشيء هنا كيكون عندنا الكورب اللي كيكون بروبورسيونيل طونسيون مع الكورس ديال البيداله. Pour le contrôle de la pédale d'accélérateur, on va contrôler la résistance du potentiomètre, la résistance dialo.
on va, par exemple, comme ça, on va contrôler aussi يعني, l'alimentation du potentiomètre, 5 volts. Il a besoin d'alimentation pour générer son signal. Et on peut contrôler le signal de sortie selon la position du pédale. دونك هادو هما لي 3 كونترول اللي نقدروا نديروا بالنسبه لهاد الكابتور ديال البوزيسيون ديال البيدال داكسيليراسيون. يعني نقدروا نعبروا لا ريزيستانس ديال البوتنسيومتر، غادي نقدروا نعبروا يعني واش واصله لاليمونطاسيون، ونقدروا نكونتروليو حتى الطونسيون دو سورتي يعني سواء بملتيمتر اولا بلوسيلوسكوب. دونك بور ريزومي هاد البيدال داكسيليراتور كتكون من واحد الارب اللي كتكون لاصقه فيها البوتنسيومتر. هذا البوتنسيومتر يعني كيكونوا فيه 3 كونيكسيون، لا ماس، سورتي دو سينيال مع لاليمونطاسيون. يكون فيه واحد الرسور باش كيرجع لينا البيدال ليطا دو روبو ديالها. شفنا لو شيما ديالها، شفنا يعني كيفاش كيتجينيرا هذاك لو سينيال. Maintenant on peut voir par exemple les différents pannes de capteurs. Le premier défaut c'est le connecteur entre le 30 et le point B, il est coupé, donc il n'y a pas d'alimentation. Quel est le défaut qui va engendrer la coupure de câble de l'alimentation? Si l'alimentation n'est pas fournie au capteur, donc il ne va pas générer un signal. Donc, à la sortie, on va avoir 0 volts parce que le 5 volts ici n'est pas entré dans le capteur. بالنسبة هنايا البروميي ديفو عندنا إلا كان هنا مثلا هاد الكابل الفيل اللي جايب لاليمونطاسيون الكابتور مقطع، دونك ما وصلهاش لاليمونطاسيون. دونك في هاد الحالة هادي غيكون عندنا هاد لو كابتور هذا ما غاديش يجينيري هذاك السينيال. علاش؟ حيت عارفين ان هاد الكابتور الا ما وصلاتوش لاليمونطاسيون ما يقدرش يعطينا واحد لو سينيال. دونك في الخرجه ديما غيعطينا 0 فولت وغتعلق اولا لو تيموان ديال ديفو موتور. نديرو الحاله الثانيه انه الا كان لو فيل دي لاماس هو لي كوبي. دونك في هذه الحاله اشنو يقدر يعطينا؟ تو سامبلومون هو انه ملي غيدخل لو 5 فولت هنايا اشنو غيمشي الكورون، يعني ما غيمشيش، غيلقى لاماس مقطعه، ها هي ما كايناش لاماس. دونك هو غيختار الطريق السهله، غيدوز على الكورسور كامل. دونك في الخرجه عندنا هنا غتكون عندنا 5 فولت. دونك الا جيتي عبرتي في الخرجه ديال السينيال لقيتي فيها 5 فولت، عرف ان لاماس ديالها راه مقطع. لقيتي في الخرجه ديال السينيال لقيتي فيه 0 فولت، تعرف ان ما وصلاش l'alimentation. Donc c'est ça ce qui concerne le capteur de pédale d'accélérateur. هذا كله ما يتعلق بالكابتور ديال البيدال d'accélérateur. دابا غادي نشوفوا يعني لو دوزيام élément اللي كيكونستيتي هذا لو سيستيم اللي هو l'appareil دي كوموند اولا لو كالكولاتور. هاد لو كالكولاتور كتستقبل لانفورماسيون من عند الكابتور ديال البيدال ديال لاكسيليراتور، كتريتي هذاك لانفورماسيون وكتكوموندي البابيون موتوريزي. pour l'appareil de commande, comment il va commander le papillon des gaz? Donc il calcule à partir du signal fourni par le module d'accélérateur la puissance souhaitée par le conducteur et convertit le message en couple. Pour cela, il active l'entraînement du papillon afin d'ouvrir ou de fermer davantage le papillon. Donc, quand le pédale d'accélérateur envoie le signal vers le calculateur il va commander le papillon des gaz, il va l'ouvrir ou le fermer selon la puissance souhaitée par le conducteur. Donc c'est ça le rôle du calculateur dans l'accélération. كما قلت ان هاد الكالكولاتور كتاخذ لانفورماسيون من عند
من عند البيدال او الموديل داكسيليراتور اللي كيحدد لي اللي كيكون ديجا الكونديكتور حدد لينا البويسونس اللي بغاه هو. دونك هاد البيدال داكسيليراتور كتكونفيرتي هذاك الميساج اون سينيال كتصيفطو عند الكالكولاتور، وبالتالي الكالكولاتور كتكوموندي البابيون دي غاز، كتكومونديها يعني سواء كتحلها او لا كتسدها يعني على حساب يعني لا بويسونس سويتي او لا بويسونس اللي بغا الكونديكتور. يعني ان هذاك لو ميساج اللي كتصيفطو الكالكولاتور يعني غير كتحول هذاك لو تريتمون دانفورماسيون، كيتحول يعني كتكونفيرت لواحد الميساج اللي كيكون اون كوبل موتور. يعني هاد الكوبل موتور هي كتحكم فيه الكالكولاتور على حساب لو كونديكتور شحال بغا ديال بويسونس، على حساب هو شحال رجلو مورك عليها. هاد لا كوموند ديال البابيون كياخذ بعين الاعتبار عده عوامل، من بيناتها انها هذاك على حساب هذاك الى اكتيفينا هذاك الكومبريسور ديال الكليماتيزور. Si on a activé le compresseur de climat pour refroidir par exemple l'habitacle, on ajoute au moteur un couple qui est résistant. Donc si par exemple le moteur il est en ralenti, il tourne par exemple 800 tours par minute, si on active le compresseur de clim, on va ajouter un couple résistant au moteur. Donc le moteur, son ralenti, il va s'abaisser. Par exemple, il va s'abaisser à 800, par exemple 790 tours par minute. Donc, le calculateur, automatiquement, il va augmenter le régime du ralenti pour le rendre à 800 tours par minute. Donc, c'est ça, comment le calculateur prend en considération l'activation de compresseur de clim. كما قلت ان هاد يعني الكوبل الموتور ديما كياخذ بعين الاعتبار واحد الكمبريسور ديال الكليم اللي ملي تيخدموا، ملي تيكون الكونديكتور مثلا الحال سخون تيخدم الكمبريسور ديال الكليم، كيولي هذاك الموتور خصو يدور هذاك الكمبريسور اللي كيكون عليه واحد الكوبل ريزيستون، يعني بحال قلتي واحد الجهد كيتزادوا. دونك الا كان مثلا انت الطوموبيل واقفه في الرالونتي وخدمتي مثلا الكليم، اشنو تيوقع ان هذاك الكمبريسور كيتاكتيفا وكيولي الموتور خصو يدير واحد الجهد كبير باش كيدور هذاك الكمبريسور. اشنو كيوقع هنا؟ يعني الريجيم ديال الموتور في الرالونتي كينقص. ملي كينقص يعني خص الكالكولاتور ديما كتحاول تستابيليزي هذاك الرالونتي، كتخليه ديما فيكس. مثلا الا كان في 800 وخدمنا الكليم كتهبط مثلا 790 مثلا تور بار مينيت. يعني هنا الكالكولاتور خصها ديما يعني خصها تطلعو، وباش تطلعو خصها تعاود تكسيري واحد شويه على الموتور. دونك هذه هي اللي هذاك باش تاخذ عين اعتبار على حتى هذاك الكمبريسور ديال الكليم ملي تيخدم حتى هو خصها تتحكم في البابيون ديك الساعه، عاد خلي يعني لا بويسونس اللي كان ديجا بغا الكونديكتور مثلا الا كان غير مكسيري ولا شي حاجه. دونك هنا ملي كتكون يعني الكالكولاتور هي اللي كتحكم في الموتور ديال البابيون، هنا كتولي سهل عليها يعني تريقل حتى الرالونتي. الا لاحظتوا هنا في السيستيم دانجيكسيون ام او موترونيك ما بقاش عندنا هذاك لاكتياتور دو رالونتي. فوالا من قبل في السيستيم ديال موترونيك كان عندنا واحد لاكتياتور دو رالونتي، سواء كيكون دو زونغولمون او لا موتور با با. يعني حيت هنا البابيون كتكون كيتحكم فيها غير البيدالا بار كابل. ديجا ضروري خص يكون عندنا واحد الباساج اللي كنستعملوه باش كيدوز لينا لير سيرتو في لا فاز ديال الرالونتي. هنا ملي ولا عندنا بابيون يعني موتوريزي، اش ولات؟ حيدنا هذا on a supprimé l'activateur de ralenti, on va le remplacer par la commande de papillon. حنا هنا ملي كتكون بابيون مسدوده يعني خصنا ندوزو واحد الكميه ديال الهواء في هذا لو باساج هذا.
في حين الا كانت عندنا غير البابيون موتوريزي يعني كتحكم فيها الكالكيلاتور. يعني شنو كدير هنا الكالكيلاتور البابيون باش كيولي كدوز واحد الكونتيتي كيما هنايا على حساب في لو كا فاش كيكون الموتور خدام في الرالونتي. يعني هنايا كتولي كتحكم فيها الكالكيلاتور هاد البابيون هادي كتحلى واحد شويه باش كيدوز واحد الباساج صغير ديال هذاك لير باش تيخدم لينا الموتور في الرالونتي. دونك هذاك الشيء علاش هنايا من خلال هاد البابيون اللي هي موتوريزي كتولي كتمكن الكالكيلاتور انها تحكم يعني حتى في البابيون في لافاز ديال الرالونتي كتحلى واحد شويه كتخليها محلوله باش كيدوز واحد لابارتي ديال الميلونج اولا واحد لابارتي ديال لير باش كيمشي باش كيخدم لينا كيستابيليزي هذاك الرالونتي. دونك هنا في الانجيكسيون ام او موترونيك ما بقاش عندنا لاكتياتور دو رالونتي ما بقاش ولات البابيون اللي هي ولات كدير هذاك كتخدم لينا في هذاك يعني كتخدم لينا الدور ديال هذاك لاكتياتور دو رالونتي. Troisièmement, on va voir l'unité de commande du papillon. Elle est commandée par le calculateur par un signal qui est PWM ou la RCO, le rapport cyclique d'ouverture. Le calculateur va commander le papillon ou le moteur motorisé soit par l'ouverture ou là par le fermeture selon en fonction du souhait du conducteur. Aussi, comme j'ai déjà dit, la régulation de ralenti, il fait la régulation du ralenti. On a supprimé l'activateur de ralenti. Aussi, il a pour fonction de régulateur de vitesse, comme j'ai déjà expliqué. Donc, trois fonctions pour, yani, trois rôles pour le papillon motorisé. Le premier rôle, c'est de ouvrir ou fermer le papillon selon la puissance demandée par le conducteur. Deuxièmement, elle fait la régulation du ralenti. On a supprimé l'activateur de ralenti. Et troisième rôle, c'est elle fait la fonction de régulateur de vitesse. بالنسبة لهاد البابيون دي غاز يعني كيكون فيه واحد الموتور الكتريك كتحكم فيه كالكيلاتور بهذاك لو سينيال اللي كيكون كاري اللي سميناه لو رابور سيكليك دوفيرتور اللي كنا شفناه ديجا في الموترونيك. عندها ثلاثه ديال الادوار. الدور الاول انك كتحكم فيها الكالكيلاتور باش كتحل البابيون اولا كتسدها على حساب يعني على حساب البويسونس اللي بغا الكونديكتور يعني على حساب شنو الكونديكتور شنو واش كثيره ما كثيراش كثيره النص على حساب شنو بغا الكونديكتور. الدور الثاني انها كدير هذيك لا ريغولاسيون ديال الرالونتي كما شرحت من قبل يعني اننا حيدنا هذاك لاكتياتور دو رالونتي خلينا غير البابيون موتوريزي هي اللي ولات كدير هذاك الدور ديال الريغولاسيون ديال الرالونتي. و التروازيام اولا الدور الثالث انها ولينا زدنا هذيك لا فونكسيون ديال ريغولاتور دو فيتاس هذوك السيستيم دو ريغولاتور دو فيتاس. يعني انك مثال نعطيك مثال ديال ريغولاتور دو فيتاس انه كتكون غادي في لوطوروت غادي 120 كيلومتر في الساعه اون غولون 120 كيلومتر باغ اور في لوطوروت وكتشد طريق طويله دونك ساعتين 3 سوايع وانت صايق يعني كتبغي ترتاح يعني رجليك ما تبقاش غير مكسيري على تحط رجليك على الكسيراتور وكتعيا. دونك شنو داروا لي كونستركتور باش على حساب الكونفور ديال الكونديكتور زادوا واحد لو سيستيم بواحد لو بوطون كتاكتيفي نتايا كتكسيري على الموتور حتى كتم غادي في الطريق حتى كتوصل ل 120 كتاكتيفي نتايا هاد لو ريغولاتور دو فيتاس غير كتاكتيفي نتايا صافي كتفيكسي هذيك 120 كتقدر ديك الساعه تحيد على رجليك على لاكسيلاتور كيولي الكالكيلاتور هو اللي كيبقى محكم في لوفيرتير او لا فيرميتير ديال البابيون بلا ما تحتاج انت تكون تكسيري. وكذلك يعني حتى الا بغيتي تريغل الفيتاس واش بغيتي تزيد في لا فيتاس او لا تنقص منها غير بلي بوطون بلس او لا موان بغيتي تزيد فيتاس او لا تنقص منها. دونك هذه هي اللي كتسمى لا فونكسيون ديال ريغولاتور دو فيتاس. ان كونتاكتور دو رالونتي انتيغري à l'unité de commande du papillon informe l'appareil de commande que le moteur se trouve au ralenti. زادوا واحد الكونتاكتور يعني ديال الرالونتي كيكون هنايا باش كيحدد ان ديما تيعطي البابيون بانه راه الموتور راه كيكون في الرالونتي باش كتبقى البابيون محلوله واحد شويه على حساب هذاك باش ستابيليزي الرالونتي ديال الموتور. فوالا يعني نقدروا نسميوها on peut l'appeler aussi le papillon motorisé.
il est constitué d'un moteur électrique, alimentation inversable, équipé de deux potentiomètres de recopie. Les deux potentiomètres pour détecter la position du papillon. C'est quoi alimentation inversible? C'est-à-dire on inverse l'alimentation pour inverser le fonctionnement du papillon, soit à l'ouverture, soit on va commander le moteur pour l'ouvrir et inverser les pôles du moteur pour commander le même moteur pour le fermer. Donc on inverse le fonctionnement du moteur. هاد l'unité ديال البابيون دي غاز كنسميوه كذلك بابيون موتوريزي كيكون فيها واحد الموتور. هاد الموتور كتكون عنده اليمونطاسيون انفيرسابل. كيفاش انفيرسابل؟ كتبدل على حساب الا بغينا لوفيرتور كندوزو مثلا البليس من واحد الجهه ونعطيوها لا ماس من واحد الجهه اخرى. الا بغينا نغلقوها كنقلبوا هذوك لي بور، كنولي عاطين البلاصه اللي فاش كنا عاطين لا ماس كنعطيها ليمونطاسيون، بلاصه فاش كنا عاطين لا ليمونطاسيون كنعطيها لا ماس باش كتبدل الفونكسيونمون ديال الموتور بغينا نحلوه او لا نسدوه. وتيكون كيتكون كذلك من هذاك البوتونسيومتر اللي كيحدد لينا البوزيسيون ديال البابيون. هذه حتى هي ضروري باش كيعرف الموتور، باش كيعرف يعني البوزيسيون ديالها، باش كيعرف كيفاش يتحكم، واش يدير لوفيرتير او لا لو فيرميتير. باش يدير هذاك لوفيرتير ولا فيرميتير خصو يعرف ديجا البابيون في اين بوزيسيون فيها باش يعرف واش غادي يفيرمي ولا غادي يدير لها اوفرير على حساب هذاك السينيال اللي كيجي من الكالكيلاتور اللي تيكون سواء غادي يعطيها لوفيرتير يعني مثلا 50% 60%، كتبقى 40% ديال لا فيرميتير. هذاك الرابور سيكليك دوفيرتير الار سي او راه هو اللي باش كتكوموندي هاد الكالكيلاتور باش كتكوموندي هاد الموتور هذا. دونك لو موتور هاد البابيون تيكون فيها واحد الموتور électrique à courant continu. Il est constitué d'un moteur électrique, ressort de rappel et calculateur. Calculateur, c'est elle qui commande le papillon ou le moteur électrique situé dans le papillon du gaz. Donc le calculateur pilote le moteur électrique à courant continu pour ouvrir le papillon ou le fermer. Le calculateur inverse la polarité pour modifier le sens de rotation, ainsi ouvrir ou fermer le papillon. Pour l'ouverture ou la fermeture du papillon, le calculateur tout inverse la polarité du commande pour modifier le sens de rotation, soit l'ouverture ou la fermeture. هذا البابيون دي غاز كيكون فيها كما قلنا واحد الموتور الكتريك ا كورون كونتيني. هاد لو موتور الكتريك كيتحكم فيه الكالكيلاتور على حساب لوفيرتور او لا فيرميتور، الحلان او السدان. في الحلان يعني كتعطي لاليمونطاسيون في واحد الجهه، في السدان كتانفيرسي هذاك البولاريتي، كتقلب البولاريتي. كان هنا البليس مثلا ا عطيناه بليس بي موان يعني كدير مثلا لا لوفيرتور. الا بدلنا البولاريتي درنا عطينا البي بليس والا هي اللي عطيناها الموان، كتولي في لا فاز ديال لا فيرميتور. كيفاش كدير هاد لا فيرميتور وكيفاش كدير هاد لانفيرسمون ديال البولاريتي غادي نشوفو. بون هاد البابيون دو غاز او لا بواتي دو بابيون او لا كور بابيون او لا موتور او لا البابيون موتوريزي كتكون عندنا يعني في الكوليكتور ديال لادميسيون بطبيعه الحال ضروري. لو كور بابيون سي ان actionneur qui est commandé par le calculateur. Voilà le corps papillon, le boîtier électronique de papillon. Donc c'est un actionneur. Voilà les corps, les composants du papillon des gaz, où il y a un entraînement électrique ou le moteur électrique, unité de contrôle. Voilà comment il est commandé le papillon, l'ouverture, fermeture, ouverture et fermeture. Pour les composants, il est composé d'un papillon, il y a des papillons de gaz, axe de papillon, l'axe de papillon, bobine
bobine pour le moteur électrique, aimant permanent, et ressort. دونك هادو هما لي كومبوزو اللي كيكون عندنا في الداخل ديال هاد الكور بابيون. كيتكون من البابيون كتحل وكتسد لاكس ديالها، كيكون البوبين مع ليمون بيرمانون هذا هو اللي تيكون موتور الكتريك، واحد الروسور اللي ديما باش كيرجع البوزيسيون انيسيال فاش كتسكت نتايا كيتقطع على الكورون يعني كتسد. وكذلك نقدروا نلقاو واحد البوتونسيومتر اللي ديما كيعبر لينا البوزيسيون ديال بابيون. اون بو تروفي ان بوتونسيومتر كي ميزور لا بوزيسيون دي بابيون. هنا ملي كتحل هاد البابيون هنا يعني ان راه الكورون داز في هذاك لو موتور الكتريك ولا داز في البوبين، وبالتالي كدير لنا لوفيرتور. اون فوا كيتقطع الكورون كترجع السدان ديالها، هي راه ما كتسدش يعني كومبليتمون، يعني ما كتسدش، كتبقى ديما واحد دوغري هنا شتا واحد 20 تقريبا، كتبقى في ديما محلوله بواحد 20 دوغري. هاهي كتحل حتى ل 90 درجه، ملي كتقطع عليها الكورون كتولي كترجع ليطان الانيسيال اللي عندها ماشي في 0 دوغري، ديما كتكون محلوله بواحد 20 دوغري في الحلان ديالها. سي لو سامبول دي كور بابيون، واللي هنا لو بواتي الكترونيك او لا لينيتي دو كوموند de potentiomètre avec le bobine du moteur électrique. كتكون lié avec le calculateur par هاد le fil هذا. Donc le calculateur elle commande le corps papillon avec un signal qui est carré cyclique RCO et elle active la bobine du papillon. هنا يعني الكالكولاتور قلنا هي اللي كتحكم لنا في لوفيرتور ولا فيرميتور ديال البابيون، يعني هي اللي كتعطيها سواء تحلها او لا تسدها على حساب يعني لي بوزوان ديال الموتور، او على حساب الكونديكتور شحال بغا ديال البويسونس. كيفاش كتكوموندي الكالكولاتور هاد الكور بابيون بهاد لو سينيال اللي تيكون كاري اللي كنسميوه ار سي او، لو رابور سيكليك دوفيرتور، كما شفناه في الموترونيك، كما كيكوموندي لاكتياتور دو رالونتي، او كيتسمى بالانجلي بولس ويدت موديليشن، يعني بي دبليو ام. هاد لو رابور كيتغير على حساب يعني كل فونكسيون على حساب كل كوموند اللي كتعطى لهاد الكور بابيون. دونك عندنا هنايا لوفيرتير كتكون لا كوموند ديال لوفيرتير هو من هنا حتى لهنا، اولا نديروها مثلا نص، من هنا حتى لهنا كتكون يعني لا كوموند دوفيرتير، وهنا كتكون لا كوموند دو فيرميتير. هنا فاش درناه في النص يعني كيكون لو رابور سيكليك كيكون 50%، يعني 50% محلول 50% مسدوده، فوالا هي جات في 45. نديرو مثلا رابور سيكليك غيكون 100%، يعني لو طون ديفيرتور كتكون 100% في الكوموند ديالها، اولا 0%. وديما هاد لو سينيال ما كيكونش زيرو، ديما كيكون ما بين 10 حتى ل 90%، ما كتكونش 100% وما كتكونش 0%. دونك هاد لو رابور سيكليك بالنسبه لينا هنايا واصل مثلا 90% ديال لوفيرتور مع 10% اللي كتبقى ديال لا فيرميتور. هنا كتغير يعني لا كوموند على حساب لو طون. الى كومونداتو الكالكولاتور مثلا غير في واحد مثلا دونك في واحد 4 ميلي سكوند، يعني كتكوموندي في الحلان غير واحد 4 ميلي سكوند وكتسدو تاني 4 ميلي سكوند. بالنسبه لينا في هاد لو سينيال اللي كيكون يعني بي دبليو ام، امتى كتبدا لوفيرتور ديال بابيون بالنسبه لينا في هاد لو سينيال هنايا، هنا فين كتبدا
لوفيرتور ديال البابيون ملي كتكون 0 فولت. وإمتى كتبدا تاني لا فيرميتور؟ ملي كتبدا هنايا 12 فولت، هنا وهنا، هنا لوفيرتور، هنا لا فيرميتور. هنا الرابور ديال اولا لا كوموند لو طون دو كوموند دوفيرتور، وهنا كيكون الطون دو كوموند دو فيرميتور. من خلال هاد لو سينيال كتحكم لينا الكالكولاتور بلوفيرتور ولا فيرميتور ديال هاد الكور بابيون. On va voir maintenant comment on va inverser le courant du commande, soit par l'ouverture ou soit par la fermeture. Qui qu'on a dit la bobine du moteur électrique, on a 4 interrupteurs pour la commande. Par exemple, si on veut faire ouvrir le papillon du gaz, donc on va donner le plus par une borne et la masse par l'autre borne du bobine. Par exemple, on va fermer le premier contact et le deuxième contact. Donc, le courant va passer par ici et va trouver la masse par là. Donc, dans ce cas, le papillon est ouvert. Si on inverse la polarité du courant, on va faire passer l'alimentation par ce contacteur et la masse par là. Donc, le papillon se ferme. Il était dans l'état de 20 degrés. Donc, si je ferme le circuit, le papillon se ferme. Donc, c'est pour cette méthode qu'on inverse le courant des commandes. Si on veut ouvrir le papillon, on va inverser la polarité d'alimentation. Si on inverse la polarité du courant, le moteur va ouvrir le papillon. Donc بهذا الشكل هذا اللي كتحكم لينا الكالكولاتور بلوفيرتور اولا الفيرميتور، كتحكم لينا غير في البولاريتي ديال هاد البوبين هادي. يعني البولاريتي سواء تعطيها لاليمونطاسيون من هنا سواء تعطيها من هنايا. الا عطاتها من هنا خصها تعطيها لا ماس من هنايا، الا عطاتها لاليمونطاسيون من هنا غتعطيها لا ماس من هنايا. دونك بغينا نحلو البابيون، غادي نعطيوها لاليمونطاسيون من هنايا وغادي نكملو ليها لا ماس لهنايا، يعني السيركوي ديالها ها هي تحلات. فوالا ها هي كتغير تحلات، كترجع ثاني ليطا انيسيال ديالها اللي هي 20 دوغري. ملي بغيت انا الا بغيت نسدها كنجيب لاليمونطاسيون من هنايا وكنعطيها لا ماس من هنا، وبالتالي كتعاود كتسد. دونك بهذه الطريقه هذه اللي كتولي كالكولاتور انها كتحكم في هذاك لو موتور الكتريك سواء في لوفيرتور اولا في لا فيرميتور. لاحظوا هنايا ملي كيكون لو رابور سيكليك كيساوي 50%، يعني 50% ديال الحلان، يعني 50% pour la commande de l'ouverture et 50% pour la commande de fermeture. هنا ديما كنستعنوا ديما بهاد لو رابور. On utilise seulement le rapport cyclique d'ouverture, يعني la commande d'ouverture. يعني ici c'est 50%, alors c'est-à-dire que le papillon il est commandé, يعني il est ouvert à 50%. دونك كتحل لنا البابيون في النص ديالها. علاش؟ حيت هنا الرابور كيساوي 50%. وبطبيعه الحال البوبين هنا ديال الموتور الكتريك مكومونديه في لوفيرتور. كما قلت لكم هنا فين كتكون يعني لو كورون دايز على البوبين، يعني البوبين الي اونكلونشي كنلقاوها 0 فولت. ملي كنعبروا هنا كنلقاو 0 فولت، وبالتالي هنايا قلنا ان الرابور كيكون 50%، يعني ان البابيون كتكون محلوله غير النص ديالها. نجيو مثلا هنا في الرابور سيكليك، هنايا شحال غادي يكون محلوله هنايا البابيون. هنايا
دونك تقريبا غتكون 80% اللي محلوله. علاش؟ حيت هنايا محلوله تقريبا 100%. يعني هنا لو طون دوفيرتور، يعني فاش كتحكم فيه، يعني من هنا حتى لهنايا هاد لو طون كامل هي اللي كتحكم في يعني كتحكم في البابيون، وهو اللي غلب على البابيون حتى تحلات تقريبا كامله. والبابيون يعني كتحل كامله، ما يعني على حساب هذاك الرابور هنا 80%، تعني لينا ان هذاك لو طون كامل قدر انه يحلها كامله. في حين فاش كانت عندنا هنا غير بار اكزومبل، هنا غير مثلا بار اكزومبل هنا كانت غير 50%، يعني هذاك لو طون يلا كفى بانه باش يحلها غير نص. دونك من خلال هذا الرابور الى زدنا فيه او لا نقصنا منه، الى زدنا فيه كتزيد تحل البابيون، الى نقصنا منه كتحل غير شويه. بار اكزومبل هنايا هو محلول تقريبا، يعني نقدروا نقولوا واحد 30%. يعني شوف هنا شحال تحلات ديال البابيون، يعني غير شويه، حيت هذا لوطون هنايا كان صغير يلا كافي باش يحل لينا غير شويه من البابيون. في حين هنا فاش كانت 80%، يعني شوف لوطون كامل اللي كان كافي يلا، حيت كان لوطون كبير ديال لوطون دوفيرتور، هذا هو لوطون دوفيرتور ديال في الرابور سيكليك. شوف هنا شحال بقات محلوله البابيون، يعني تحلات افون. كما قلت لكم ان هاد لو كور بابيون تيكون فيه واحد البوتونسيومتر، تيكون هنايا. هاد البوتونسيومتر يعني كيعبر لنا البوزيسيون ديال البابيون من غير انها كتكوموندا. يعني خص الكالكولاتور تعرف لا بوزيسيون ديال لا بوزيسيون ديال البابيون. il faut que le calculateur يعني صاف لا بوزيسيون دو بابيون. كيتكون من واحد حتى هو كذلك واحد البوتونسيومتر، كيكون فيه واحد الكيرسور، فوالا واحد الكيرسور تيكون كيتحرك وسط واحد لابوند ديال الكربون ديال لي ريزيستانس. اون فوا كتحل كيتغير مع داك الكيرسور، بالتالي كيعطي الكالكولاتور يعني واحد لو سينيال باش كيعطيها ان راه محلوله اولا مسدوده. هذا غير باش نبينو لكم باش ما تنساوش. دونك ها هو فين تيبان لكم هنا داك البوتونسيومتر. يعني كل ما كتحل البوزيسيون او كل ما كتحل البابيون ولا كتبدل البوزيسيون، كيتبدل مع هذاك لو سينيال اللي كيتعطى من البوتونسيومتر ديال الكور بابيون. كل ما تحلات البابيون كل ما كيرتفع معها هذاك لا طونسيون اللي كيعطي في السورتي ديال البوتونسيومتر. دونك بصفه عامه هادشي هو اللي كاين عندنا في الموتور اولا في الكور بابيون اولا البابيون موتوريزي، اولا عندها بزاف ديال السميات. Comme on avait dans les précédentes injections, on a fait une synoptique sur les différentes entrées et sorties du calculateur. Le calculateur ou le central de commande, elle gère le système d'injection soit par l'enregistrement du démarrage, par la régulation du ralenti, l'imitation du régime, la régulation de la vitesse de déplacement, dégazage des vapeurs d'essence, la régulation du sonde lambda, la commande de l'EGR, la commande de l'air secondaire. بزاف ديال plusieurs rôles, elle fait plusieurs fonctions qui réalise le calculateur. Elle a besoin des paramètres d'entrée qui sont les capteurs, des différents capteurs, capteur de régime, le capteur d'arbre Rackham, le débitmètre, position du papillon, capteur de température de moteur, sonde lambda, capteur de température d'air, la pression, capteur de pression tubulaire d'admission, sonde lambda et le capteur de position de la pédale. En utilisant les informations de ces capteurs, il va commander plusieurs actuateurs qui sont le relais principal, la pompe à carburant, les injecteurs, le corps papillon ou le papillon motorisé, plusieurs électrovannes,
la vanne ديال purge canister, la vanne de JR, la vanne du carbone actif, les deux sondes, la vanne d'air secondaire et la pompe d'air secondaire. Il y a plusieurs actuateurs que le calculateur va commander. C'est ça le système d'injection ME موترونيك كيتكون من الكالكولاتور كيحتاج بزاف ديال لي كابتور اللي هما هادو اللي كيستعمل لي زانفورماسيون ديالهم باش كيتحكم لينا في هاد لي زاكتياتور هادو اللي كنا اللي ديجا قلت. هاد الكالكولاتور ملي كتاخذ لي زانفورماسيون يعني باش كتحكم في هاد لي زاكتياتور كدير بزاف ديال الريغلاجات اللي هما هنايا، يعني من بيناتهم كدير لنا ديك ريغولاسيون ديال الرالونتي، كدير لنا يعني كتحكم لينا في كدير لنا ريغولاسيون ديال لو جي ار على حساب لونتي بوليسيون، كتحكم لينا في ليميتاسيون ديال الريجيم، كدير لنا لي ريغلاج على حساب الكارتوغرافي اللي فيها الداخل او على حساب لي دوني اللي معطيين ليها الكونستركتور باش كتستعملهم باش كدير هذاك لا ريغولاسيون او لا بليزيور كوموند. دونك بصفه عامه هادشي هما اللي كاين اللي عندنا في هذا لو سيستيم دانجيكسيون اللي كيكون موترونيك ام او اللي زايده فيها لا بيدال داكسيليراسيون. قالت لينا هنا لو شيما بالنسبه للشيما الكتريك كما قلت لكم ديما كنحتاجوها الا بغينا نكونتروليو شي كومبوزون، بغينا نكونتروليو شي فيل، بغينا نشوفوا لاليمونطاسيون منين جايه، بغينا نشوفوا لا ماس منين جايه، يعني لي كومبوزون اللي كيتكونوا منهم هاد لو سيستيم، يعني كتحتاجنا سيرتو في لا ديتيكسيون ديال بان و يعني في الدياغنوستيك ديالنا. بالنسبه لهاد الكالكولاتور يعني كيكونوا ضروري كيكونوا عندها دي بارامتر دونطري و بارامتر دو سورتي، خصها l'alimentation. Elle a besoin d'alimentation, soit le plus permanent ou le plus après contact. Elle a besoin d'une masse. Donc, elle a besoin de fusibles pour la protection. Donc, plusieurs composants. Elle a besoin d'informations pour les capteurs et pour commander les actuateurs. Donc, K2, c'est l'unité de contrôle du système d'injection motronique ME. Elle a besoin d'une alimentation 30 permanent, voilà. كتمشي directement la connexion 21. Elle a besoin d'une alimentation après contact, voilà, par la connexion 29. Elle a besoin d'une masse, voilà, par la connexion 63. Pour les capteurs, B1 c'est le capteur régime moteur, B2 c'est le capteur de phase ou capteur d'arbre Rackham, B3 c'est le débitmètre avec le capteur d'air, température d'air, B4 c'est le capteur de position de papillon des gaz, B5 capteur de température d'eau type CTN, B6 sonde lambda 1, B11 c'est la sonde lambda 2, B7 comme j'ai dit c'est le capteur de température d'air, B8 capteur de cliquetis, B9 capteur de pression, B10 capteur de pression de collecteur de différentiel, le B9 c'est le capteur de pression de tubulure d'admission. Et enfin le B12 c'est le potentiomètre qui est dans le pédale d'accélérateur. Donc c'est ça les différents capteurs pour le système d'injection ME Getronic. Pour les actionneurs, on a les 4 injecteurs. Donc c'est une injection de mode séquentiel. Chaque injecteur il a sa commande. Ils ont la même alimentation venue par le relais principal, passé par un fusible F3 pour la protection, la même alimentation, mais la commande
chaque injecteur il est commandé séparément. Donc c'est une injection qui est séquentielle. Y6 c'est l'électrovin de purge canister. Y7 le GR, l'électrovin de GR. Y8 la fermeture de l'accumulateur de carbone actif. M1 c'est la pompe d'air secondaire. M2 c'est la pompe électrique à carburant commandée par un relais. Voilà. S1 c'est le contacteur de le GR. S3 contacteur de pédale de frein qui gonfle le pédale de le frein. La prise de diagnostic, la lampe témoin du faux moteur. Et pour P c'est la bobine d'allumage avec les 4 bougies d'allumage. Donc chaque schéma a يعني la légende ديالها. علاش كنحتاجوا هذا الشيما هذه باش كنعرفوا ان chaque capteur يعني ou les connexions ou la liaison entre le capteur et le calculateur pour contrôler par exemple l'alimentation, pour savoir les fils d'alimentation et les fils de la masse, pour savoir le fil pour le signal, pour la prise de signal de chaque capteur, savoir les fusibles, chaque fusible pour quel organe qui protège. Donc en général le calculateur il est branché avec tous les composants chacun par 3 fils ou 2 fils ou un seul fil pour la commande pour les actuateurs. Il a besoin, comme j'ai dit, il a besoin d'une alimentation de 30 permanent, 15 pour l'après-contact, il a besoin d'une masse. دونك هادشي كيما قلت لكم كتكون لي جون ديالها كتعاوننا هاد الشيما هادي في الدياغنوستيك. خصنا نعرفوا كل كومبوزون فين كيكون لا ليزون ما بين الكومبوزون مع الكالكولاتور باش نعرفوا كيفاش لو فيل اللي غادي نكومونديو مثلا الا فيه مشكله بغينا نعرفوا واش الكونتينيتي كنعرفوا مثلا هنايا باغ اكزومبل مثلا هنا مثلا ليزون ما بين لي زانجيكتور والكالكولاتور مثلا لو 1 عنده مثلا لا بورن 1 او لا كونيكسيون 1 لانجيكتور 2 لا كوموند ديالو كاينه في لا كونيكسيون 2 اكسيتيرا. هاد الشيما هادي خصنا نفهموها وخصنا نقراوها باش نتبعوا لابان ديالنا. مازال غادي نستعملوها ان شاء الله فاش نديروا لي كا ديال كل لابان باش نديروا ليه الاناليز ديالو كيفاش نقلبوا على لابان. دونك كنتمنى انكم تستافدوا. الفيديو جا طويل شي ساعه ونص. هذا هو كل ما يتعلق بالام او موترونيك اللي قلت انها تزاد فيها غير هذاك لو كابتور ديال بيدال داكسيليراتور ولات عندنا واحد الكور بابيون اللي ولات فيها واحد موتور الكتريك اللي كتكومونديها اللي هي هذه اللي كتكومونديها ديريكتومون لونيتي ديال الكوموند او لو كالكولاتور. يلا باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذا كما القاعده تكونسونطراو مع لا فيديو. اللي ما فهم شي حاجه راه الاسئله راه انا موجود في الجروب واتساب ان شاء الله. يلا السلام عليكم.